البنات انا ساليت الشباكيه ديالي. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي. شوف كي تجي رائعه. نتوما البنات شوف مجعبه داخل العسل وشيشه البنات. ها شيشه بزاف. المهم البنات نتمنى تجربوا الطريقه ديالي، راه زوينه. كما تشوفوا هي مجعبه بلا ما نحتاج نشكرها، هي حاكمه على راسها البنات. المهم البنات بغيت نوريكم واحد الحاجه، حيت دابا كاين شي بنات راه ما تيكملوش الفيديو، راه تيشوفوا عاد يدخلوا ويخرجوا صافي. انا ما بغيتش نبخل عليكم حتى حاجه. انا الطريقه عندي هنايا هذه تقباها كندير لها هكا زنجلان صافي بلا ما نبقى نوسخ في يديا ولا يضيع ليا جنجلان. داكشي كيتوزع على الشباكيه كلها. المهم هذه النصيحه ديالي. المهم البنات هذا هو الشباكيه ديالي، تنتمنى تكون تعجبكم ويعجبوكم المقادير. المهم راه تشوفوا البنات كي جات، راه جات ما نقولش لكم راه معلكه. ايوا البنات تنتمنى لكم الخير وشكرا بزاف على التعاليق اللي كتعطيوني وكتدعموني ديما، كنشكركم بزاف. المهم البنات بارطاجيو القناه ديالي باش ان شاء الله كل شيء يستافد. يلا السلام عليكم البنات، الى فيديو قادم ان شاء الله. تابعوا الفيديو ديالي المراحل والحلوه كيفاش دازت، راه كل شيء لان كاينين اسرار راه درتها في الفيديو، راه خاص الواحد يتفرج باش يشوف الاسرار باش تصدق ليه الحلوه. راه دابا الواحد كيفوت شي مرحله ما كتخرج ليش. هذه نصيحه مني انا، تنبغي نستافد حتى انا. راه كندخل القنوات وكنتفرج وتنبقى مركزه باش ما تفوتني حتى حاجه. وهادشي تنتمنى البنات ديروا حتى نتوما. المهم البنات انا كنودعكم هاد الساعه، نخليكم مع الفيديو. السلام عليكم. هاد الساعه صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات بغيت نحضر الشباكيه وبغيت نشارك معكم الشباكيه ديالي اللي كندير كل عام وكتطلع زوينه ومعلكه. البنادم كيقلب على الحاجه الزوينه اللي كتطلع معلكه وفي المستوى. المهم البنات المقادير اللي معايا عندي هنايا عندي مزهر. المهم غنقول لكم المقادير ملي غنبدا نعبر غتشوفوا الطريقه ديال العبار ديالي، لاني عندي العبار شويه خاص. نتوما غتتبعوا معايا وغتشوفوا علاش قلت هاد الكلمه. المهم البنات عندي مزهر، عندي الخل، عندي هنا جنجله للتزيين نخلي ابار، عندي الزيت الروميه، عندي الزيت البلديه، عندي هنايا حبه حلاوه، عندي هنا النافع، عندي الكوزه، عندي القرفه، عندي بيضه، عندي الزنجلان، وعندي اللوز. اللي ما عندوش اللوز ما يديروش. عندي هنايا زنجلان، غنقول لكم العبار بالتفاصيل. اللوز اللي ما عندوش ما يديروش. عندي الزبده، عندي شويه المسكه الحره، شويه الملحه، شويه الخميره ديال الدري شويه، وعندي ملون اصفر تصفيره، عندي هنايا الزعفران، عندي خماره ديال الحلوى غندير منها حتى هي شويه. نتوما غتشوفوا المقادير. المهم على بركه الله عندي كيلو تاع الطحين. على بركه الله نبداو المقادير. نغربل الطحين هو الاول. معرفتش البنات كتسمعوني مزيان لا. عندي معايا لاطيقه من الناس، الصوت شويه باقي ما واضحش. المهم نتمنى تسمعوني. المهم غناخذ الدقيق نغربله. نعطيكم المقادير على حساب كيلو ديال الطحين. اللي بغى يضوب المقادير راهم باينين. انا غنقول لكم المقادير وانتم غتضوب لهم على الطريقه ديالكم. هاد المقادير البنات كيطلعوا زوينين، ما نقولش لكم تتبقى معلكه الحلوه وسميتو معلكه والبنه ما نقولش لكم البنه وشاربه العسل. كنتمنى البنات هاد المقادير هادو تجربوهم
ردوا عليا الخبر اللي باقا ما دارش الشباك ديالي، لان بزاف البنات صيفطوا ليا قالوا لي باقي ما درتيش لنا الشباك، راه بغينا نشوفوها. وانا قلت لهم باقي الحارسه، قلت لهم صافي ملي بغيتوها غنديرها لكم. المهم البنات اش غندير، اول ما غنعبر بالبيضه، نتوما غتشوفوا العبار بالبيضه، كنتقوبها من الفوق بحال هكا كنخويها. هانتوما تشوفوا انا دابا خويت البيضه. دابا الكيلو اش فيه 2 بيضات من المزهر. انا غنعبر قدامكم. اللي بغى يضوب المقادير ديال 2 كيلو غيدير 4 البيضات ديال المزهر. غندير 2 ديال الزيت البلديه، زيت الروميه عفوا. وغندير 2 البلديه. باقي لي على الخل صافي، نعبر بالخل. الخل غندير 4 بيضه. ها هي 4 بيضات البنات ديال الخل. هاد السوائل انا ساليت منهم دابا، غنلوح البنات الخميره وسط هاد السوائل باش تذوب. نزيد عليها الملحه، نزيد عليها قبيصه ديال هاد الملونين، قبيصه شويه شويه. نزيد عليها الزعفران. ندير البنات هنا مسك الحره دقيتها، هي غنغربلها. مابقاش لي دوك الحبيبات في العجينه. هما دوك الحبيبات البنات ما غاتش يضيعوا، غنديرهم في العسل. هاكا البنات. دابا غندير اللوز بعد ما فسختو وقليتو في الزيت، عاد باش طحنتو واحد شويه ديال الزيت، شويه بحال البخانيني، باش ما يقطعش ليا الورقه وما يبقاش غليظ. زيت زنجلان لان الكيلو اللي عندي فيه زلافه ديال الزنجلان، انا درت نص ديال الزنجلان ونص ديال اللوز. عرفتي البنات كتجي مقومه ما نقولش لكم، وما كنتو تشوفوا المقادير في المستوى، ماشي زعما فيها قوه المقادير، شي في المستوى البنات. المهم انا تنجيب لكم الحوايج اللي اي واحد يقد عليهم، ويبقى يجهد على راسو. هذا النافع ندير منه 2 معلقات،
هذه حبه حلاوه حتى هي 2 معلقات. معمرتش العشق مزيان، نزيد شويه القرفه، غندير 2 معلقات وشويه الكوزه، غنحكم لنا شويه مع شويه تاع الكوزه البنات. هي كتدوخ رمضان هذا الواحد ما يديرش بزاف، غير شويه غير نسمه. هما البنات انا المقادير كاملين درتهم، واحد شويه ديال الخماره ديال الحلوى. عاد باش غنقول لكم الزبده شحال العبار ديالها. بحال درت نص ديال هاد الخماره بحال 8 غرام، 8 غرام في الكيلو ولا 7 غرام على حساب ديال المغرب. دابا مزيان الزبده انا غنقول لكم اش كاين. نورمالمون الزبده في 2 كيلو كاينه 120 غرام، انا دايره على الكيلو. عندي هنا 250 غرام ديال الزبده كما تشوف ياك، 250 نقسم على 2 هي 125 غرام. انا شحال خاصني 60 غرام. غنقسم هاد المربع ديال الزبده نقسمو على 3، يعني ها 4 وها 4 على 3. هاد 4 هو اللي غندوب. فهمتوا البنات؟ خدمناها بالعقل، لا نبقاو نعبروا. دابا راه بينا. المهم البنات انا غندي الزبده تذوب وغنرجع لكم باش نعجنها قدامكم وتشوفوا القوام ديالو، تشوفوا الماء اللي هزت ليا. الماء البنات على حساب الدقيق. المهم انا غندوب الزبده وغنرجع لكم. البنات انا رجعت لكم وغتشوفوا الزبده طبختها مزيان، ولات طالعه لي هذيك الكشكوشه ولات صفراء. شتي خاصها تطبخ مزيان على حساب حيت من داك الحليب ديال الزبده. ما خويا هنا البنات غنبدا نخلط، خليها هي على جنب اخوتي في الجهه الاخرى. نبدا نخلط في هذا الشيء، عرفت نبدا ندخل فيها هي شويه بشويه. تخوش فوق المقادير نيشان وهي سخونه خويا في الجنب ديال الدقيق، وتات هادو ترملوهم عاد باش تبدا تدخلوا فيها هي شويه بشويه بالماء بردات. دابا غنبدا ندخل فيها. اللي بغات الحلوه ديالها تجي مزيانه تقصح، ما ترخفش ليها العجينه وتعطيها الدليك. ندير لها هكا باش هذاك الزنجلان واللوز يخرج الزيت ديالو باش ترمل ليا العجينه. عاد نبدا نخوي الماء شويه بشويه وندير هما البنات عندو واحد سميتو القرعه اللي فيها زنجلان. رانا تقبتها باش ملي كديري الزنجلان كيدخلوا متساوي وتيتشتت فوق الحلوه. دابا تشوفوا الطريقه تعجبكم تيجي مزيان، احسن من تبقى ديري بيدك تيبقى لاصق لك زنجلان في يدك والعسل
هاد الطريقه مزيانه. المهم البنات جبت هاد الكاس ديال الماء، ها هو باش غنعجن شحال غيهز ليا ديال الماء باش نوريكم القوام ديال العجينه. ندخل شويه الماء ندلك. هما البنات انا غندلكها مزيان. المهم هاد الكاس ديال الماء ما كفاينيش، غنزيد الماء على حساب الدقيق. انا تنقول لكم البنات على حساب الدقيق، كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي لا، هما على حساب الدقيق. المهم البنات انا غندلكها مزيان، غنزيد عاد شويه تاع الماء اللي خاصه باش تبدا تدخل ليا العجينه، وغادي نرجع لكم من بعد باش تشوفوا الطريقه ديال التوراق والطريقه ديال التشباك. ان شاء الله اللي ما كانش تعرف تشبك ان شاء الله راه غنحاول نشبك لكم ببطء باش تفهموا ان شاء الله بحول الله. يعني نتلاقاو من بعد ما ندلك العجينه مزيان. هي تتبغي الوقت وتتبغي الدليك، الا جيت نطول معاكم في الدليك راه غيطول ليا الفيديو. هما البنات انا وريت لكم القوام وريت لكم كلشي، عندك ان شاء الله ونرجع معاكم. البنات انا رجعت لكم بعد ما ترخفت لي العجينه ديالي. المهم غنديرها ونطلقها بالتلاك ونحاول نديرها على شكل مربع او مستطيل. جاتني ساهله في التقطيع باش ما تكونش عند واحد الشياطه ولا الضايع في العجينه. غندير بحال هكا. ديجا البنات خدمتها هي نقادوها نحط فوق ونغطيها بالبلاستيك. الطبقة الثانية بنات ملي كتخليوها هكايا ترتاح كتجيكم ساهله في التوراق. باش بغيتو تطلقوها كتجيكم ساهله، اما الا طلقتوها وهي قاصحه ما كتبغي تزيدو كتشرق لكم العجينه كتقطع. هكا مرخوفه دغيا كتعطي الطور باش تطلق.
دابا غندير الاولى اللي طلقت الاولى. هاد الاولى طايعه، نحاول نقسمها على جوج باش نغلب عليها باش تجيني رقيقه ما تجينيش غليظه. بشويه بشويه. حاولوا تربعوها مره كتقلبي العجينه باش تشوفي البلاصه اللي غليظه البلاصه اللي رقيقه. حاولوا تضربوا بشويه باش ما تجيكمش هذوك التنيات. شوفوا القياس ديالها. البنات غنحاول ندير العجينه بحال هكا باش الا بغيت غنطلقها تجيني ساهله في الطليق بلا ما نبقى الا جمعتها هكاك تتقسح جوج باش طوع في التوراق بحال هكا. المهم البنات كنوري لكم اي حاجه كنديرها انايا ديال طريقتي في الخدمه، يعني كلشي متول كلشي على طريقه. بحال دابا البنات انا بغيت نصايب دابا الحلوى، ما نلحقش نبدا الحلوى الا ما طميتش الجناب ديالي الا ما شقيتش باش تنبقى الا بغيت نخدم الحلوى تنبقى اليز ما تنبقاش نشوف الروينه دايره بيا. وملي كتسالي الحلوى كتهدي باش تقدي ديري حتى حاجه تتبقى زوينه هكاك. يلاه تكافي مع هادوك سميتو المواعين ديال الشباكيه اللي خدمتي فيه. المهم البنات انا كنحاول نشد العبار بهادي باش تجيني الحلوى نيشان. نتوما البنات كندير 1 2 3 4 5 كنقطع 1 2 3 4 5 كنقطع 1 2 3 4 5 كنقطع. واخا ديري 6 واخا ديري اللي درتي التشبيكه كتجي مزيانه حيت شي حاجه تاع الجنجلان لاصقه ليا هنا. 3 4 5 كنقطع 1 2 3 4 5 كنقطع 1 3 4 5 وهذه 6 كما جاتني
كما جاتني كنشبكها. صعب الواحد يكون يعرف التشباك، صعب. المهم البنات غندير لكم جوج انواع ديال التشباك. اللي جاتها ساهله غديرها. والتشباك الاول هذا لواحد السيده مسكينه، خديجه، كنشكرها من هذا المنبر. مسكينه ما كتعرفش تشبك، انا غنعطيها طريقه سهله بلا ما تبقى تمحل مع هادو. ما مسكينه هي عندها التربيه. شوفي خديجه اختي، هاتي كتشدي جوج صبعان الاولين، ها هما جوج صبعان، كتلوي عليهم بحال هكا، كتزيدي الثالث بحال هكا، الثالث كتلوي عليه بحال هكا، شتي، وكتحيديها من هنا. كتحاولي تفتحيها هكا من الوسط بحال هكا. ها المهم انا درتها صغيره خديجه اختي، انا غنحاول ندير لك وحده كبيره. المهم باش تعرفي اختي بلا ما تبقاي معذبه مع التشباك. هاتي شوفي خديجه، كديري جوج الاولين، كديري ثلاثه. دابا غنكبرها شويه وغتزيدي الرابع، صبع الرابع، شتي، باش تجيو في القياسيه هذيك. هكاك كتشدي من هنا، كتقرصي في الجناب. هاتيك شوفي خديجه كتجي بحال مشبكه، شتيها. نتمنى خديجه تفهمي، الله يحفظك. هاتي كتجي مشبكه وزوينه. المهم هذه طريقه لخديجه، خاصه لخديجه، تبارك الله اختي خديجه. المهم التشبيكه الاولى ديالي غنديرها لكم بشويه، نتمنى تكون. المهم كتطلقوا واحد، كتهزوا الاول، تطلقوا الثاني وتشدوا الثالث، كتلصقوا مع الاول، وتطلقوا الرابع والخامس، كتلصقوا مع الثالث، وكتشدي هاد الجوج كتلصقوهم بحال هكا، وكتقلبي بحال هكا. هي بشويه تقلبي، شوف كتجي محلوله. هاتي باش نحاول، هانتوما البنات كتجي. انا نعاود معكم بشويه باش البنات. المهم البنات كتهزوا الاول، كتطلقوا الثاني، تشدوا الثالث، كتلصقوا مع الاول، وتطلقوا الرابع والخامس، كتلصقوا مع الثالث، وهاد الجوج كتلصقوهم بحال هكا، كتقلبي بحال هكا. هاك هانتوما البنات كتجي. المهم انا غنزيد لكم ثاني وحده اخرى. هانتوما البنات كتهزي واحد، كتطلقي الثاني، الثالث كتلصقي مع الاول، كتطلقي هذا وهذا، كتلصقي مع هذا، وهاد جوج تحتانيين كتلصقيهم. دوك انا ما كنشوفش في الحلوه، كنشوف في الكاميرا هكذا باش شديت في يدي، ياك ها هما لاصقين. كتقلبيها بحال هكا، شتيها بحال هكا، كتقلبيها. هاد القلبه اللي فاش بقات هيك. انا ديجا البنات علمتهم التشبيكه، قليل اللي هزها وقليل اللي ما جاتو واعره. هذيك القلبه فين الواحد تيوحل. المهم غندير لكم التشبيكه الاخرى البنات اللي ساهله، اي واحد كيديرها. شوفوا الكاميرا، ها المهم البنات كتشدوا هاد الجوج، كتلصقوا مع هاد الجوج هادو، شتو، كتزعجينا، كديري لها بحال هكا، ياك كتشدي هاد القنيتات هادو، ها كتلصقوهم بحال هكا، وكتفتحوها بحال هكا، وكتلصقوها من الجناب بحال هكا البنات. هاتو شتوها. انا غنعاود ثاني وحده اخرى باش تشد لكم مزيان. هانتوما البنات كتشدوا هاد الجات، تلصقوهم بحال هكا، ياك، وكتقلبوا تاني هكا بحال هكا. هانتوما البنات كندير غير بشويه باش تفهموا. هاد الجوج هادو ها كديروا لهم بحال هكا، تلصقوهم، شتو، وكتفتحوها بحال هكا.
هاتو تلصقوا من الجناب بحال هكا. هانتوما شفتوا البنات، نتمنى تكونوا فهمتوني. ديتكم واحده اخرى، هادي هانتوما كتشوفوا قلت لكم انا كيما درت الشراطي غنشبكها. هادي ما فيهاش 6، فيها 5 شريطات. غندير لي بحال هكا، هاد جوج فوق جوج، وهذا بوحدو غيبقى. غادي نديرو فوق هذا ياك، وغنشد هذا بحال هكا، نشدو بحال هكا وغنقلب. تقطعت البنات بلاتي. هما كلشي كنديرو قدامكم. باش الواحد يستافد. هانتوما البنات، غنقول لكم هذا ديال 5 اللي تقطع. هانتوما البنات، ها 5. غنقلب هذا، ندير لي بحال هكا ياك، نشد هذا بحال هكا، نديرو نسددو من الوسط بحال هكا. هاتو شفتوا، هي ب5 وجات. شفتوا البنات، اما التشبيكه ديالي شديت فيها اليد بحال هكا بالزربه دغيا دغيا البنات. هادي فيها 4 كما درت ندير لها كما جات كنشبك. البنات دابا تنتمنى تكونوا هزيتوا مني شي حاجه ديال التشباك، رانا درت لكم بشويه باش تفهموا. دابا غنكمل الحلوه ديالي وغنتلاقاو ان شاء الله عند القلي، وغتشوفوا كيفاش كتجي وكيفاش كشاربه العسل، عفوا العسل، وكيفاش كتجي مجاعبه. يلا نتلاقاو البنات. انا رجعت لكم بعد ما ساليت الشباكيه. انا راه جربت وحده باش تقلى، ها هي تقلات نقلبها. جربتها تسخن الزيت مزيان عاد باش ديروا الشباكيه ديالكم. المهم غتبداو بالطبسيل الاول اللي شبكتو هو الاول، هو اللي غتبداو بالما بدا بالطبسيل الاول تيكون ناشف على الاخرين. عاد باش تبداو ديروا هذا تحمرت البنات كما تشوفوا. حاجه اخرى ثاني غنزيدها لكم البنات، هذا السر من اسرار الشباكيه. غندير لكم العسل، راه سخنته، نوري لكم الكاميرا. العسل سخنته كما تشوفوا، ما بقاش عاقد كيما الاول فاش يلاه طيبته. سخنته، هذا هو السر من اسرار الشباكيه. هذا السر الاول، تتسخنيه باش الشباكيه كتشرب العسل وكتجي هشيشه ومعلكه. المهم البنات انا ما بغيتش نحرق المراحل، بدا ندير لكم مرحله بمرحله باش كلشي يدوز على عينيكم. المهم ملي تسخن الزيت هكا تنقصوا البوطه باش ما تحرق لكمش الشباكيه، باش طيب بالمهل. المهم البنات هانتوما كتشوفوا ها هي راه تدير. المهم البنات غنكمل ان شاء الله ونرجع معكم باش تشوفوا الشكل النهائي، تشوفوا كيفاش جات الشباكيه ان شاء الله.